الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 19 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم وشن هجمات مضادة في اتجاهات مدينة ليمن وكذلك في جبهات سومي وغيرها، فيما كانت الوحدات الروسية قد شنت صباح اليوم سلسلة من الضربات الصاروخية طالت العاصمة الأوكرانية كييف ومناطق أخرى. فما الذي حصل وما هي هذه الأهداف وأين تقدم الجيش الروسي؟ تابعوا كل هذه التفاصيل في الفيديو حتى النهاية، وأتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديوهات. نبدأ الآن من عمليات الجيش الروسي في مدينة ليمن، حيث شن الهجوم الجيش الروسي وحدات في هذه المنطقة الموجودة هنا في الجهة الشرقية من المدينة. تقدمت الوحدات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 610 أمتار بامتداد 800 متر. هنا تمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه المنطقة والمنازل السكنية المحيطة بها. العمليات الروسية تستهدف الضغط بشكل كبير على الوحدات الأوكرانية في هذه الجهة. بمعنى آخر، تحاول القوات الروسية تأمين كامل المنطقة الشرقية من جبهة مدينة ليمن، بعد أن على ما يبدو أن وجدت أن الجيش الأوكراني يحاول إخراجها كليا من شمالي هذه المدينة، من هذا الاتجاه الموجود يعني في هذه المنطقة هنا، حيث كانت القوات الأوكرانية قد تقدمت. حيث أشرت في الفيديوهات السابقة، العمليات ليست بالسهلة. الضغط الروسي متواصل في هذه المنطقة. المدينة أغلب مساحتها رمادية نتيجة الاشتباكات القوية بين الطرفين، وبالتالي يجب مراقبة إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، فكان في اتجاه جبهة المنطقة هنا في بوكروفاسك الوحدات الروسية قد تقدمت جنوب بلدة ميرني. تمكن الجيش الروسي من توسيع السيطرة والسيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. نتحدث هنا عن منطقة بعمق أكثر من كيلومتر بامتداد نحو أقل من كيلومترين ونصف. الجيش الروسي تحرك على طول هذه المنطقة، يحاول قدر الإمكان توسيع وزيادة نشاطه في هذا الاتجاه. هذه المنطقة يعني كما تلاحظون تحاول القوات الروسية من خلالها الضغط شمال الأوتستراد الرئيسي. هذا الأوتستراد الذي يمكن قول يربط بوكروفاسك بمقاطعة دانيبرو، وفي نفس الوقت هناك أوتستراد آخر على طول المنطقة هنا، وما بينهما يوجد سيريفكا، البلدة الهامة الموجودة بهذا الاتجاه. وبالتالي العمليات الروسية مستمرة، وكما لاحظتم يعني يحاول الجيش الروسي قدر الإمكان التحرك حيث يستطيع، ولكن هناك الشبكة من التحصينات كما تشاهدون تملأ الأرض في هذه الجبهة. والعمليات هنا وسط حشد القوات الموجود ليس بالأمر السهل. على كل حال، العمليات في هذه المنطقة لا تقتصر فقط على هذه النقطة، بل كما أشير لكم دوما هناك عدة جبهات نحو البلدات الثلاث الموجودة هنا، وبيليتسكي وباتجاه أنيفكا وشمالي المنطقة هنا. العمليات أيضا تتوسع وتضغط بشكل كبير. هناك سؤال لفتني البعض، قال لماذا كان تقدم الجيش الروسي في شازيفيار يعني يمكن قولا صغيرا؟ أحيانا كثيرون يشيرون إلى تقدم روسي أو أوكراني صغير. أحبائي، أحيانا المساحة مهمة ولكن أحيانا الموقع أهم، ولكن فهم الأمور هو الذي يجب أن يكون أساس الأمور. هنا في هذه الأطراف الغربية لشازيفيار هناك منخفض، يعني بمعنى آخر هنا منخفض، ويحب المنطقة سلسلة من التلال تسيطر عليها القوات الأوكرانية. وبالتالي في حال دخل إليها الجيش الروسي لن تكون سهلة، سيكون مكشوفا أمام القوات الأوكرانية وسيجري استهدافه. وبالتالي هناك الكثير من الصعوبات، الكثير من الظروف والعوامل التي قد تمنع أي جيش في العالم سواء كان روسي أم أوكراني أو في أي حرب كانت. هناك عوامل تتحكم بالأمور ولا علاقة لموضوع التقدم بالقدرة، بل أحيانا يمكن قول هناك ظروف تلعب دورها مهما بلغت القدرة. يعني تكون هذه الظروف أقوى من هذه القدرات، وبالتالي يحاول هنا دوما الضباط أو القادة الميدانيون العمل على إيجاد خطط لها. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات سومي، كانت الوحدات الروسية
قد فرضت سيطرتها على مساحة إضافية في محيط باشيفسك على طول هذه المنطقة. تحاول القوات الروسية توسيع نطاق سيطرتها، فشملت هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.3 كيلومتر بامتداد 3 كيلومترات. الجيش الروسي يتحرك على طول المنطقة. أيضا البعض كان قد سأل في وقت سابق، وهو سؤال يتكرر دوما: كيف يجب تثبيت مناطق السيطرة بمناطق مفتوحة، مساحات مفتوحة؟ كما تلاحظون هناك أحزمة الأشجار التي تشاهدونها وتشتهر بها أوكرانيا. وطبعا هذا كله يعني ليس بالأمر المقاول غير المكلف، فالوحدات تتحرك على طول أحزمة الأشجار وتتحرك ضمنها وتثبت سيطرتها على كامل هذه المنطقة. هكذا يجري الأمر في أوكرانيا في بعض المساحات بغالب الأوقات. وبالتالي يعني الأمر ليس سهل. لذلك أقول لكم الحرب هنا ليست كما جرى في أي مكان آخر. أما على صعيد العمليات باتجاهات أخرى في سومي، فلا تزال الاشتباكات قائمة باتجاه موريستيا وباتجاه فيليكاربيتسيا، وكذلك على طول خط الاشتباك الممتد من خوتين إلى بيساريفكا في هذا القطاع، وعلى كامل هذه البلدات الموجودة هنا، إضافة إلى قرية ماريني في هذا المكان. أما على صعيد الضربات الروسية، فكانت الضربات قد طالت أوديسا وكييف. كان ضرب على أحد الموانئ الأوكرانية في أوديسا من أيوجني في هذه المنطقة، إضافة إلى ضربات طالت الأماكن التالية في كييف. هنا كان ضرب على مصنع، أحد المصانع الموجودة هنا، مع أحد الضربات يعني إحدى الضربات كانت قد طالت مصنع أرتيم، يعني من يتابع فيديوهاتي دوما بات يعلم عنه. إضافة إلى ضربات أخرى كانت قد طالت مكتب التصميم المركزي للصمامات، مع ضربة أخرى كانت قد طالت مصنع ميريديان. وكان هناك أيضا ضربات داخل المنطقة هنا في أحد المصانع، مستودع نوفابوشتا. كان هناك قصف لمستودعات لوجستية كبيرة ضخمة جدا ركزت عليها الضربات الصاروخية الروسية. أيضا هنا أحد المستودعات الكبرى في المنطقة. وكذلك الأمر كان هناك استهداف لإحدى المنشآت لقطع غيار السيارات في هذه المنطقة، جرى استهدافها من قبل القوات الصاروخية الروسية. أيضا كان هناك ضربات متفرقة، ولكن لم يتم تحديد ما هي هذه الأهداف. فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات زابوروجي، يعني العمليات مستمرة لكلا الطرفين. سبق شرحت أين يهاجم كل طرف. لا يزال الطرفان يحافظان على وتيرة هجماتهما، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. وطبعا هناك توضيح أخير، بما أنني أستخدم هذا الفيديو اليوم ليوضح الكثير من الأمور في المنطقة هنا. لا تزال مجموعات الاستطلاع الروسية تحاول التحرك باتجاه هذه المناطق، ولم يتم حتى اللحظة السيطرة على هذه المنطقة ككل، ولم يتم حتى اللحظة حسم السيطرة الروسية باتجاه فيلشا. تبقى هذه المنطقة رمادية، كلا الطرفين يتواجدان بها، ولذلك اقتضى التنويه، وطبعا كي لا يشوش البعض أو كي لا يخطئ البعض. أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سوافيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل محبتكم وثقتكم ودعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.